السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا حبيبي؟ ان شاء الله هعمل معاكم النهارده سمك مشوي. ماشي، ده انا تومته فصين توم، يعني راس توم وراسين زي اي كمية انتوا هتعملوها. دقيتها كده وحشيته. ماشي، انا ده هشوي. ماشي يا حبيبي، والخلطة بتاعتها اهي. اهي بردك معانا توم على شطة على التوابل، ماشي، وكده على ليمون. ماشي، ايه عاملاها اهي الخلطه دي اهي هعملها بيها. وادي الخلطه اللي احنا هنبقى اول ما تطلع نفس الخلطه اللي عملناها بيها دي، حطينا عليها ليمون وخل وحطينا توم. وايه الخلطه اللي اول ما هنطلع بيها لما نسوي السمك هنطلع هنحطها في الخلطه دي. ماشي حبيبي، وخلوكم معايا بس هنشوي وهقول لكم هنعمل ايه. ميه وخل وليمون وتوابل، ورحت بقى عاملاها وكده، والشطه ورحت عاملاها كده. دي اول ما تطلع ان شاء الله من الشوي هحطها فيها. وادي الخلطه اهي بنحطها على السمك اهي، الرده نحطها بقى في الرده ونقلبها في الرده. ماشي، يعني كده انا خلاص عملتها اهي، بس هحطها بقى في الرده كده واعملها في الرده وهاجي احطها على الشوي على طول. بص يا حبيبي كده انا عملت الرده اهو. ماشي، وهحط الصاجه عادي، مسحتها بحبه زيت كده. ماشي، نخلصها كده واوريكم. بص يا حبايبي انا حطيت حبه زيت على الوش اهو. ماشي، نخلصها كده واوريكم. بص يا حبايبي انا لفاها كده، وكل شويه بقى بتبصوا بالمعلقه كده، بالمعلقه تقعدوا تدوسوا عليها كده عشان ايه تستوي معاكم. بصوا انا كده قلبتها على الجنب التاني اهو. هي حبه زيت كده تحطها على الوش وخلاص، بس ما اقدرش اقول لكم على الريحه. وحبه زيت كده في بتاع الصاجه اللي انتوا بتشوفوا فيها، بس ما اقدرش اقول لكم على الريحه بتاعتها. فصين الثوم اللي بتحطوا كده على الخلطه اللي بتعمليها كده، خلطه بقى فصين ثوم على خل على ليمون على التوابل، بتخلي الريحه ما اقدرش اقول لكم والله العظيم احسن من اللي بتجيبوه من بره وانضف من اللي بتجيبوه من بره. يعني حاجه نظيفه بصراحه وحلوه. بص يا حبايبي الخلطه بردك اللي احنا عاملينها، بصوا بحط فوقها كده اهي، وباجي مطلعاها بردك وحطها في الخلطه بردك الخلطه. بصوا اللي انا قلت لكم ايه، خل وميه وليمون والتوابل اللي احنا عملناها، الشطه والشطه والتوابل والفصين الثوم اهو كله مع بعضهم. بس والله العظيم ما اقدرش اقول لكم عليها. بصوا انا بحطها كده على النار، وهي على النار بردك بحط بردك عليها. ماشي، وباجي احطها بردك في السن. بصوا بحطها على الخلطه ازاي. بصوا عمركم ما هتجيبوها من بره وحتى يعمل لكم كده ابدا. يعني الخلطه انا بحطها على وهي بتشوي. ماشي، والخلطه بطلعها بردك بحطها بردك في الخلطه بتاعتها، يعني كده وكده. ماشي، يعني عمر ما هتجيبوه من بره وهيعملوا لك بالطريقه دي خالص. يعني الخلطه دي بصراحه بتعملها في البيت. انا والله العظيم مره جبت سمك مشوي والكيلو، يعني جبت الكيلو كان ب50 جنيه، والله العظيم ما يتاكل. شفتوا ما يتاكل. شفت الخلطه بتاعتها اللي هو الفلفل الحامي ده، الدقه بقى، الدقه بتاع الفلفل الحامي كده، وتعملوها بقى بالخل والثوم والميه وفصين ثوم والتوابل. والله العظيم ما اقدرش اقول لكم انا عامل ازاي. ماشي حبيبي، بصوا الشكل بتاعها عامل ازاي. خلاص كده واروح. خلاص كده يا حبايبي اهو، خلاص خلصت اهو. بصوا الشكل عامل ازاي، والله العظيم ما اقدرش اقول لكم عليها. وبعدين انا عايزه اقول لكم بردك عشان نسيت السمك، انا السمك ده فتحته كده، يعني فتحته 3 فتحات كده، ودخلت التوابل دي اللي الخلطه اللي انا عاملاها دخلتها فيها. بصوا عامل ازاي. بصوا يا رب ان شاء الله ينول اعجابكم ان شاء الله. ما تنسوش باللايك وما تنسوش بالشير. بصوا عامل ازاي، احسن من اللي بره والله، والريحه بتاعته ما اقدرش اقول لكم. بصوا الحاجه في البيت والله نضيفه وحلوه وبتاع، يعني بقى عارفين بتعملوا ايه في يعني كده. بالله عليكم ما تنسوش في اللايك، ما تنسوش في الشير. ماشي، وعايزه لايكات كتيره كده. القناه بتاعتي صغيره، يا رب يبارك لكم كده. خشوا يعني ايه ادعموني كده في القناه بتاعتي. ماشي يا حبايبي، وان شاء الله يا رب ان شاء الله يوصل لكم ان شاء الله كل جديد. اي حاجه اعملها ان شاء الله هتوصل لكم ان شاء الله.